اذا بعد ما تاكدتي انا جلستي واحد الجلسه مريحه اللي ما يقدر حتى شي واحد يديرونجيك، ومن بعد ما تاكدتي ان التليفون ديالك حتى هو سيلونسيو، كتوجد راسك باش انك تعيش واحد التجربه اللي فيها واحد الراحه كبيره. اول حاجه كتاخد واحد النقطه قبالتك وكتشوف داك النقطه، لانها تكون هذه هي النقطه ديالك ديال التنويم المغناطيسي. من تفيكس هاد النقطه بعينيك خاصك تعرف بان التنويم المغناطيسي بحال الناس، بمعنى ان الناس بوحدو كيجي، ما كنحتاجوش اننا نديرو شي حاجه، حنا كنوجدو الظروف ديالو وهو كيبدا كيجي بشويه بشويه. دونك انت غير تفيكسي واحد النقطه وتبدا كتخيل انك ساليتي الخدمه ديالك وما عندك واحد العيا هابطلك على عينيك بحال يبغيو يتشدو، انت في نفس الوقت مازال ما تشدهمش، في نفس الوقت مازال كتشوف كلشي. غادي ترخي الفك ديالك وانت جالس كتشوف داك النقطه الوحيده والفك ديالك مرخي، وغتخلي دابا النظره ديالك توسع. واخا انت كتشوفي نقطه واحده، النظره ديالك تخليها تبدا كتوسع مع البيت كله، بحال تبدا كتشوف البيت كامل بالتفاصيل ديالو كلها، وانت غير من داك النقطه مركز معاها. منين نحسب حد 3 وغنقول الناس، غادي تسد عينيك وتخلي الراحه تغمرك، حتى الراحه كبيره. 1 تخلي العينين ديالك يزيدو يتقالو كتر وكتر. 2 كتوجد راسك باش انك تدخل واحد الراحه كبيره. 3 كتغمض العينين ديالك وكتزيد ترتاح، لان هاد التجربه هادي عندها علاقه مع الراحه، لان العقل الباطن كل ما كنتي مرتاح كل ما حتى هو كيرتاح ويقدر يصيفط لك رسالات زوينه ايجابيه. انك دابا في هاد اللحظه يولي الصوت ديالي وحتى الاصوات الخارجيه كلها كترتاحك، وفوق ما تفكر الجلسه اللي انت جالس عليها وتحس بالرجلين ديالك فين منزلين، تزيد تحس بالامان. لان من نحسب عد 5 غادي تكون وصلت لواحد الدرجه ديال الامان وديال الراحه كبيره. 1 بحال واحد الراحه غدا كتخيلها نازله عليك من الفوق، كل شيء يبدا كيرتاح وكيترخى. 2 رخي الملامح ديال الوجه ديالك. 3 كل ما كيبدا الذات ديالك كترخى كل ما حتى العقل كيبدا كيترخى. ودابا خلي داك الموجة تهبط مع الكتاف ديالك يترخاو والصدر ديالك، وكل ما تترخى الذات كل ما العقل تيترخى، وكل ما كيترخى العقل كل ما الذات عاوتاني كيمكن لها تزيد ترخى. 4 هاد الاسترخاء يبقى هابط حتى مع الأمعاء الداخلية ديالك، كلشي كيترخى، كتوجد راسك انك تدخل لك الراحة الكبيرة. 5 كتوصل واحد الدرجة ديال الراحة اللي كتخليك تبقى جالس وكترتاح، ان دابا في هاد اللحظة ما تابعك حتى شي حاجة. دابا كتوجد راسك انك تعيش واحد التجربة في الحديقة ديال الاحلام ديالك، ولكن ماشي دابا. حنا نحسب 11 انك غادي تهبط في واحد الدروج، وداك الدروج كتشوف فيهم واحد الباب، ومورا داك الباب عاد كاينه الحديقه. كتوجد راسك انك تهبط كلك بالوعي ديالك وباللاوعي لهاديك الحديقه. 1 كتنزل رجلك بداك الدرجه الاولى، تقدر تشوف داك الدروج كيفاش دايرين، تشوف اللون ديالهم.
جوج كتزيد الدرجة الثانية نزلتي على رجليك وكتبدا كتشوق. 3 كتلاحظ بواحد الغرابة ان كل ما كتهبط كل ما كتزيد تعمق في الدواخل ديالك، وان كل ما كتعمق كل ما كتزيد ترتاح. 4 انت كتزيد تقرب لداك الباب وانت كتزيد ترتاح. 5 كتبدا كتبان لك الباب بواحد البوضوح اكثر، كل ما كتبان لك الباب بوضوح اكثر كل ما كيزيد يعجبك الحال. 6 كتزيد تشوق لهاد الجرده هادي اللي موجده لك اللاوعي ديالك، العقل الباطن ديالك. والعقل الباطن دائما كيصيفط لنا دي ميساج، وهاد النهار باغي يصيفط لك واحد الميساج ديال الراحه كبير، انك تستحق في هاد اللحظه هاد الراحه كبيره اللي كيبقى كتشوق ليها. 7 كل ما كتزيد تهبط كل ما عاوتاني كتزيد تكتشف طبقات جديده ديال الراحه. ملي نكون 10 وتكون حتى داك الباب باش غادي يتحلى باش تدخل تكون فواحد الراحه مطلقه. 8 كل نفس كتاخدو كيزيد يخلي كلشي كيتلاشى، الراحه اللي كتشبه للناس. 9 قربتي داك الباب وبديتي كتمد يديك. 10 كديري يديك في جيبك باش كتجبد المفاتيح، كتجبد السوارت اللي يخليوك تدخل لهاد الباب. الساروت الاول الساروت الثاني تشق كتحل الباب وكتدخل الجردة ديالك. والجردة ديالك كتكون غنية فيها النباتات بزاف، وكدا كتشوف داك العشوبة وتقدر كاع تخيل راسك انك كتشم واحد الروائح زوينه. بشوي بشويه تاخد الوقت ديالك باش انك تدور فهاد الجردة ديالك وتسارى فيها مزيان. كل واحد فينا كيفاش غادي يتخيل داك الجردة ديالو وشنو عنده لداخل، لان كل واحد فينا العقل الباطن ديالو عنده واحد الرسائل خاصه ليلو في هاد اللحظه المعينه. ودابا بغيتك تدور فهاد الجردة مزيان وتزينيك لهنا وتسناها تبدا كتضوا بشوي بشويه بحال قاسين داك الوقيته اللي قبل الفجر، وكيبدا كيجي الضو بشويه بشويه حتى كيجي الشروق. وانت جالس فهاد الجردة هادي انا ما تبدا كتشمش، بغيتك ترد البال مزيان تشوف من هنا ومن هنا، تشوف واش كاين شي حاجه غير اعتياديه، اي حاجه غير اعتياديه في داك الجردة. ترد البال وتعرف ان هذاك العقل اللاواعي ديالك العقل الباطن ديالك بغا يعطيك شي رساله دائما ديال افكار جداد بغاك تركز عليهم، افكار زوينه، افكار اللي فوق ما تفكرها تخليك ترتاح وتقرب للحقيقه ديالك. وفوق ما يصيفط لك العقل الباطن ديالك شي رساله كتشكرو واحد الشكر كبير، وكل ما تشكرو كل ما عاوتاني غادي يزيد يصيفط لك رسائل، يمكن دابا يمكن احسن من بعد ملي تنعس في الليل وتكون ناس. دابا من بعد ما تكتشف ان الراحه ديالك شي حاجه قريبه وشي حاجه اللي هي كتعرف ديرها نتايا، كتزيد تبدا تفكر الفطره ديالك والحقيقه ديالك انك واحد الانسان على استقامه، وانك كتحب الخير لراسك والناس كاملين، ونهار على نهار كتبدا تزيد تيقن بهاد الفكره انك على استقامه، لانك فوق ما
كنت تعبر على راسك فوق ما كتهضر بواحد الثقة، لأنك ميقن من الجوهر ديالك أنك واحد الإنسان على استقامة، أنك كل ما كتعبر على راسك بثقة كل ما كيخليك تزيد ترتاح وتزيد تثق براسك. ونهار على نهار فوق ما تلقى شي واحد اللي كتعرفه ولا انسان جديد، حتى الناس كتبدا تكونيكتا مع الجوهر ديالهم، كتبدا كتشوف الجوهر ديالهم وكتكتشف الحقيقة ديالك، انك كتحب راسك وكتحب الناس وكيعجبك تلاقى مع ناس جداد وتعبر على راسك. وكل ما كتزيد تقرب لهاد الحقيقة كل ما كتبدا كتعرف على الدواخل ديالك، انك واحد الانسان مميز، وكتبدا كتجلى في المشيه ديالك وفي الوقفه ديالك اللي تقدر تتخيلها، انك نهار على نهار كتبدا كتمشي واحد المشيه اللي هي احسن، اللي كتبين على القوه ديالك. لان دابا واحد شويه غادي نحسب بعد 10 باش انك تفيق من التجربه ديال التنجم المغناطيسي، ولكن انت كتفيق وتبدا هاد الحيويه وهاد القوه كترجع لك للذات ديالك بشويه بشويه، باش ملي نقول 10 تفيق وانت ناشط. 1 كتخلي الوعي ديالك كلها عاوتاني يتجمعوا بشويه بشويه. 2 الراحه كتبقى ماشيه مع الذات ديالك كلها. 3 كتوجد راسك انك تحل عينيك تنوض انت فرحان وفخور بهاد التجربه اللي عشتي. 4 انت دابا انت كتحل عينيك وانت كتزيد تيقن بان في الحقيقه الراحه شي حاجه اللي كتعرف ديرها واللي قريبه لك، وانك فوق ما احتاجيتي انك ترتاح مجرد انك تغمض عينيك ولا انك تشوف واحد النقطه وتركز معها وتبدا كتسترجع هاد اللحظات اللي عشتي. 5 6 كتبدا كترجع لك الراحه الذات ديالك كلها وفي نفس الوقت واحد القوه واحد الحيويه. 7 كتوجد راسك باش انك تفيق. 8 كتبدا كتكسل. 9 كتوجد راسك. 10 كتحل عينيك كتفيق. دونك دابا تقدر انك تكمل النهار ديالك ولا انك تعاود ترجع الناس على حساب اش من وقت هذا.